سعيد جدا باستضافة الكاتب والإعلامي المتألق سي لطفي العماري على أمواج إذاعة رباط فام. مرحبا بك سي لطفي. مرحبا بك عبد السلام ومرحبا بكل مستمعي رباط فام. سعيد جدا على المستوى الشخصي اني قاعد نحاور في قامة فكرية وقامة صحفية كما لطفي العماري. مرحبا. عايشك عبد السلام وانا اسعد لانه نحب ياسر رباط فام وسبق ونزلت ضيف وجيت بحذاكم واحتفلت معكم تقريبا بالبدايات وهاي الايام معناها قاعد اتاكد اللي انتم على الطريق الصحيح. ان شاء الله ربي يوفقكم ويوفق كل انسان قاعد يخدم بصدق وخاصه الوطنيه. يعطيك الصحة سي لطفي. سي لطفي باش نحكيو اليوم على زوج حاجات: قرار الاتحاد الأوروبي اللي صار في تونس ضمن الدول المعارضة لتبييض الأموال وتبييض الإرهاب، وإقالة المحافظ نتاع البنك المركزي. نسمعوا في تيار صغير ثم نعود للحوار. الاتحاد الأوروبي صنف تونس ضمن الدول المعارضة لتبييض الأموال وتمويل الإرهاب. التصنيف هذا شعل الدنيا في تونس مؤخرا وغزا المنابر الإذاعية والمواقع الإلكترونية. في رأيي وفي رأي العديد من المختصين في مجال المالية والاقتصاد، دابور ما ظهر ليش إنه الاتحاد الأوروبي عنده بونتو بتونس، وجرات العادة إنه البرلمان الأوروبي يحب يعاون تونس، ولكن إذا كان هما لقاو رواحهم مجبورين باش يعملوا الفوت هذا راهو خاطر فما علاش. ما تنساوش إلا فما مفوضية للاتحاد الأوروبي في تونس وكل بلاد عندها سفيرها، وفما تقارير يومية راهي تخرج من تونس شنو صار شنو ما صارش وشنو صار في الإعلام. هو قبض على إرهابيين، هو قبض على خلايا بوشك القيام بعملية إرهابية. فما تقارير تخرج كل يوم من تونس، فما أجهزة متاع مخابرات ناشطة وفما كل شيء. هما على علم بكل كبيرة وصغيرة تصير في تونس. معناتها الإنسان ما يلومش عليهم بقدر ما يتسائل علاش عملوا هكا، وبالتأكيد مش في صالح تونس هذا. اقتصاديا مش في صالح تونس. أنا شخصيا وبرشا ناس أخرين يراو إلا الشيء هذا في صالح تونس. بالعكس، كيفاش؟ على خاطر تونس لازمها مراجعات، واذا كان احنا باش نقعدوا كيما هكا معناتها موضوع تسفير الارهابيين للخارج، موضوع تمويل الجماعات الارهابيه اللي في تونس، موضوع تمويل الاحزاب السياسيه اللي هي تمولت عن طريق جمعيات. يا 3 بوين اسونسيال هذوما الا ما نجموش نتكلموا فيهم حتى سياسي معناتها خشيه من شنو الله اعلم. التو ماناش عارفين علاش ما يتجبدوش النقاط هذه وعلاش ما تتحلش الملفات هذه بشكل جدي. ماناش خايفين. احنا اذا كان بعض الاعلاميين شجعان الا في وقت ما تكلموا، وبعض ممثلين المجتمع المدني يتكلموا على تمويل الجماعات المتطرفة، ولكن كسلطة ما فما حتى شيء. عملت السلطة؟ حتى شيء ما عملت. معناتها تونس إذا ذرتها حاجة راهو التطرف هو اللي ذرنا، وهو اللي شوهنا سمعتنا في الخارج، وهو اللي جعل المستثمرين الأجانب ينفروا من تونس، وهو اللي خلانا منعوتين بالإرهاب في الخارج. كيفاش تحب أي مستثمر يجيك لتونس؟ هو اللي جعل العديد من الناس المفكرين في تونس وهكاليتات بونسونت يهاجروا بالبلاد خاطر ولا ما عادش عندهم أمل فيها. هذه هي الفرصة المناسبة باش احنا نراجعوا شنو اللي صار. يا اخي الاتحاد الاوروبي لا طاح دزوه قالوا تونس تبيض في الاموال وتمول في الارهاب. ما هو عندهم معطيات على الشيء هذا، والمعطيات اللي احنا عاملين كيما النعامة معناتها مخبين روسنا تحت التراب خشية من طرف ما خاطر مورط. بالعكس برشا ناس فرحانة بالشيء هذا اللي صار، على خاطر هذه هي الفرصة الوحيدة باش نراجعوا رواحنا ونحاسبوا الناس اللي كانت هي سبب في هذا الكل، ونعرفوا شنو اللي صار وشنو اللي ما صارش. ما ظهر لي كان الاتحاد الاوروبي عنده بونتو بتونس. يا خويا اذا كان فما تقصير خلينا نشوفوا الساعة النيابة العمومية قامتش بدورها في كشف الجماعات هذه والأنشطة اللي قامت بها الجمعيات بلوتو هذه، والأنشطة اللي قامت بها والتمويلات اللي صارت والتحويلات لفائدة أحزاب سياسية. على خاطر الشيء اللي قايمين به بعض الأحزاب سان سيتي دي نون ايفيدامون شيء خارق للعادة، شيء ما هوش معقول. منين يجيبوا في الفلوس؟ إذا كان باش يقولونا من عند منخرتيهم كما قالوا برشا أحزاب معناها يضحكوا على ذقون التوانسة، يا سيدي المنخرط التونسي أي المواطن التونسي يجعلوش ياكل ويشرب باش يمشي يمول أحزاب سياسية بالطريقة هذه. هذا مستحيل. على شكون باش تجد يا أخي؟ ما جد على حتى حد. فما جمعيات اللي هي قاعدة تمول عن طريق تحويلات مالية من الخارج. باهي وإذا كان عملنا هالسيستم هذايا وعلى خاطر الاتحاد الأوروبي صرنا في تونس هكا ونقوموا نطيروا محافظ البنك المركزي، هو بين قوسين يمكن بعض المحللين والمختصين في المالية يلوموا عليه بعض النقائص، ولكن في الحكاية هذه القرار كان سياسي بامتياز. مش هو باش يجي يقول معناتها نورمالمون يصير بحث عن طريق النيابة العمومية ويصير بحث عن طريق لجان برلمانية اللي هي تبحث على التحويلات المالية هذه اللي صارت شكون عاملها والفائدة شكون، ومن بعد بشتى طرق نجموا نشوفوا الفلوس هذه وين مشيت وين رصات في الاخر عند شكون. خاطر اي جمعية مطالبة باي فرنك تصرفه فما فاتورة تقول وين صرفته. مش نجي ونقولوا الاتحاد الأوروبي وهذه مظلمة لتونس، وكما قال إعلامي محلل معروف أمس الصباح في إحدى الإذاعات الخاصة دار على المفوض العام للاتحاد الأوروبي في تونس وانت اللي غرقتنا واخدم على روحك واسكت. تخلوي ذا كلام فارغ هذا. بالعكس انت فرصتك هذه كإعلامي إذا كنت إنسان وسطي وإنسان وطني بالحق وتعرف معناتها المشاكل اللي عاشتها تونس، هذه فرصة باش يتفتح تحقيق جدي ونشوفوا شنو اللي صار في البلاد. مش رئاسة الجمهورية تعيط له
وزير الخارجيه ومتحيره. ايش بيك ما تحيرتش يا اخي كي شديت السلطه؟ ايش بيك ما كشفتهمش انت العباد هذوما؟ نعيط للنيابه العموميه وقتها يا خويا هذه جمعيات عندها تمويل مشبوه تحراونا. دونك برشا ناس يمكن ما تعرفش الا لجنه التحاليل الماليه اللي هي في البنك المركزي سي اون يونيتي سيباري، راه صحيح تحت سلطه المحافظ نتاع البنك المركزي، اما فما ناس يخدموا انديبوندامون دو توت اوتر ستركتور، معناها بضربه نتاع كلافيي يقول القايل يطلع لك لي فيغمون هذوما شكون بعثهم وين مشاو، مش امور نتاع لعب. او لامس نشوفوا في واحد من الاتحاد الاوروبي يتكلم قال لهم احنا حتى 200 اورو تجي من مناطق مشبوهه يحلوا تحقيق فوري في اوروبا. واحنا السؤال اللي يبقى مطروح شنو الحكايه هذه؟ معناها ساعات واحد لهنا يشري حاجه ب4 و5 ملايين تهبط عليه من غدوه الجبايه والسلطه الجبائيه، ومنين جبت ومن اين لك هذا؟ واحنا فلوس من الخارج خربت البلاد ساكتين عليها، ومن بعد تجي تقول اش بيه الاتحاد الاوروبي يعمل هكا. دونك برشا ناس تقول لك احنا فرحنا كي سمعنا بالتصنيف هذا، هيك انت ما راجعتش روحك كدوله، بلاد خربت وتمويلات وناس تسافر المناطق معشش فيها الارهاب، وعلى عينك يا كامل باسبور يحضر في نهار وياخذ 3 ملايين و4 ملايين ونص. الشاب اللي باش يسافر هذا لسوريا ولا العراق وغيره، منين خذيتوهم يا اخي؟ منين الفلوس؟ الاتحاد الاوروبي يعرف منين دخلت لنا الفلوس، خاطر كيف يجيونا معناها دي فيرمون من الخليج او غيره. مش كان تونس تعرف راهو الاموال هذه دخلت للجمعيه هذه، راهو بليزيور ستركتور اللي تتعدى عليهم قبل ما توصل للجهه المعنيه. يعني مثلا ناخذوا اكزامبل جمعيه خليجيه باش تعمل فيرمون جمعيه خيريه في تونس، راهو تكنيكمون تتعدى دابور على دي ستركتور انترناسيونال، راهو وزيد حاجه يمكن العباد ما يعرفوهاش، توت بيغاتي، معناها كي يتعدى فيرمون ويوصل لتونس كل شيء مسجل راهو، وهذا يدور بطبيعه على ساتيليت اللي مهمتها الشيء هذا. دونك اي مخابرات اجنبيه تعرف كل شيء على تونس اي كومبري لي انديفيدو، وهذاك علاش ما نلوموش على الاتحاد الاوروبي. هذايا بلد ولا اكبر مصدر للارهاب في الخارج، نحكيو على بلادنا على تونس، صارت عمليات تفجير ودهس وشتى انواع الارهاب في العالم، في فرنسا في برلين وغيره، اللي وراهم الكل طلعوا توانسه. دونك اشكون قال لهم باش يعملوا الشيء هذا؟ اشكون شحنهم؟ اشكون يعطي فيهم في الفلوس؟ شكون يوفر لهم في اللوجيستيك؟ الاتحاد الاوروبي ثبت وعمل لي الريشيرش نتاعو، يلقى فما تمويل مشبوه، يقول لك انت عندك تمويل مشبوه وما قمتش باللازم، اني نحطك على الليسته، وانت كدوله تونسيه معناها بروف موا لو كونترير، اثبت العكس. هذا هو شنو اللي صار بالضبط. سي لطفي، السؤال الاول نتاعنا، فما شكون يقول كما كنا نسمعوا الا هذا في صالح تونس التصنيف هذا، بما انه توا فرصه باش نراجعوا رواحنا، شنو تشوف؟ والله يا عبد السلام بكل صدق انا يظهر لي لو قلت وانت توا معناها شافي وكافي وضافي. صراحه ما عنديش حاجه كبيره باش نقولها ونزيدها على الشيء اللي قلته وانت توا. نحب نشكرك برشا على الفي تي ار هذايا، معناها سونار ولا اوديو. يعيشك. احنا اليوم صراحه في وضعيه اقل ما يقال فيها انها كارثيه. يعني كي نقولوا كارثيه لأنا قاعدين نبالغوا ولأنا قاعدين نهولوا، لأنه كانت الصفة هذه ديما والتهمة هذه ديما تلصق فينا. كل ما نقولوا يا ولادي راي الأمور مش هي في تونس. هذا يجي ثاني تصنيف دولي في غضون تقريبا 3 أشهر. لم يحصل هذا أبدا في تاريخ تونس من عهد القرطاجني إلى اليوم. لم تكن تونس صورتها بمثل هذا السوء. لم يحصل هذا حتى في عهد بن علي يا سيدي، عهد اللي يسموه عهد الدكتاتورية وعهد القمع وعهد السلب والنهب. دونك شنو اللي خلانا اليوم نوصلوا للحالة هذه؟ علاش السياسيين اللي قاعدين يغتنموا من تونس وحولوا الثورة إلى غنيمة يتقاسموا فيها بين بعضهم، كل ما يرجعوا من برا يقولون راي صورتنا ناصعة جدا في أوروبا، وراو العالم الكل منبهر بينا، وراو إذا ثم صعوبات اقتصادية اصبروا شوية لأنه العالم الكل يحيي فينا. ومن بعد تجينا التصنيفات هذه، يجي التصنيف الأول كملاذ ضريبي، ثم يجينا التصنيف الأخطر كبلد معناها قابلة لتبييض الأموال ولتمويل الإرهاب، ونتصنفوا يا عبد السلام مع زوج دول اخرين مش حتى دول، هما مجرد دويلات. تحكوا على التريني ذيك تيباغو ولا ترينيداد وسريلانكا، معناها جزر معناها تقريبا لا يكادوا يكون لهم ذكر في الساحه العالميه. تونس توصل اليوم مع هالزمره
اللي قاعدة تحكم توا عندها 7 سنوات، الوضعية ولا فيها التونسي مسموعوت بالصباع، ولا سمعة تونس تمرغ في التراب ويدوس عليها اللي يسوى واللي ما يسواش. اليوم المحصلة هاي قدام التوانسة الكل، وستكون النتائج أكثر من وخيمة. وللأسف ماذا بينا ما نقولوش الكلام هذا، لكن هذه هي الحقيقة اللي يلزم التوانسة كل اليوم يعيوا بها. نحبوا نتسائلوا يا عبد السلام أخي، توا القرارات هذه للزوز معناها ما في بالناش بها احنا، مو بعث الاتحاد الأوروبي والكافي هذه اللي هي منظمة عالمية أمريكية بعثت للسلطات التونسية ونبهتها منذ أشهر إن لم يكن منذ سنة، وقلت لها ها كيفاش تتفادى التصنيف، ها وش يلزمكم تعملوا وش ما يلزمكمش تعملوا. في الأثناء لا حياة لمن تنادي، لهينا هنا في التفاهات وفي السفاسف والثقافات وفي قلة الأحياء متاع السياسيين ومتاع معظم النواب اللي قاعدين يستعرضوا في عضلاتهم البذيئة، قلة الأحياء في المجلس، في العرك، في الخصام، في تصفية الحسابات، في الضرب تحت الحزام، وسياسيين اخرين في الظاهر بمعارك كلامية وفي الباطن كل انسان قاعد يغتنم في الفرصة وقاعد ينهب وقاعد يلم وقاعد يسرق وقاعد يزيف وقاعد يزور وقاعد يكذب على الشعب. هيك الحالة متاع اركب لا تمنك، بمعنى الناس كلها هات شاشيتك هات صباتك وقتاش ننهبوها هالبلاد هذيا ونطرحوها ارضا. تخيلوا في العالم الغربي والعالم الحر اللي صفق في 2011 وطلع شعار نتاع انفستمنت ديموكراسي باش يبقى معناها راقد على وذنيه. هاو جاك التصنيف هذايا، شنو اللي قال لنا التصنيف؟ قال لنا راهو احنا الغربيين الاوروبيين نعرفوا بلادكم اكثر من تعرفوها يا توانسه. بلادكم ها حقيقتها، ها وشنو صاير فيها. بلادكم راهي ملاذ رهيبي، بلادكم راهي مرتع للارهاب والارهابيين، بلادكم راهي خزائنها مفتوحه للاموال المشبوهه المتدفقه من الدول الخليجيه، من قطر، من الامارات، من السعوديه، من تركيا ومن غيرها. لعبنا الدور الاولاني القذر في 2011 وقت بدينا نسفروا بالشباب نتاعنا المحرقه السوريه والعراقيه. قطر وبقيه الدول تدفع الفلوس واحنا ندفعوا ارواح شبابنا، نبعثوهم لك المحارق هذيك معناها شوينا اكباد ودمرنا عائلات. من بعد فجاه توقف هذا المخطط بعد اصطدامها بالصخره السوريه ثم الصخره المصريه، ومعناها رحيل اوباما سيء الذكر وعدم نجاح هيلاري كلينتون. جاء هذا الرجل ترامب وجاءت معناها قيادات اخرى معظمها يمينيه في اوروبا وتحل كشف حساب، هات نتحاسبوا اش عملنا في ال6 وال7 سنين هذوما. يحكي ويليام بيرنز اللي كان معناها مساعد وزير الخارجيه الامريكي، عمل حوار عملناه، قال راهو المساعدات والهبات اللي خذتها تونس لا تحصى ولا تعد، يعني ملايين مليارات ممليرة كما يقولوا. قال توا وقفنا المساعدات وقفنا الهبات حتى تقولوا لنا وين مشات الفلوس هذه، وين تصرفت الفلوس هذه، هل صرفت في التنمية نتاع البلاد، هل صرفت في تنمية الجهات المهمشة، هل صرفت في تشغيل العاطلين؟ لا اتضح لأنه تعرف السفارات هنا تخدم في خدمتها، تعمل في تقاريرها، عندها الخبراء نتاعها، تستند الى تقارير المنظمات الشفافيه العالميه الماليه بمختلف انواعها. اتضح انه ما يؤخذ باسم تونس، ما يؤخذ باسم الجهات المحرومه، ما يؤخذ باسم البطاله، ما يؤخذ باسم البؤس والعوز والفقر والجوع والوجيعه التونسيه، يذهب الى جيوب السياسيين ويذهب الى خزائن بعض الاحزاب المتنفذه اليوم واللي قاعده معناها تغري وتسكت وتلجم وتكذب على المواطن التونسي العادي بشعارات الثوره والانتقال الديمقراطي وحققنا الحريات و دونك ابتسم انها ثوره تماما كما في عهد بن علي في الاخر يقول لك بالسيف عليك ابتسم انك في تونس. على الاقل وقتها كان ثم دوله وكان ثم رجال دوله وكان ثم موازنات، صحيح كان ثم فساد، كان ثم طمع، كان ثم معناها غياب الحريات غياب الديمقراطيه، لكن قارن بين صوره تونس اليوم
قارن بين صورتها وقتها. الاتحاد الاوروبي اليوم اللي صنفنا معناها مرتين في التصنيفات هذه ما خلاش حتى ربع المواقف هذه وقت كان بن عليه في السلطه، وقت كانت سيدي مآخذ كبيره الاتحاد الاوروبي على تونس، وتعرف رفضها معناها اتفاقيه الشراكه الكامله بسبب البند 2 اللي ينص انه يا بن علي ما نمضي لك عليها الا ما تعمل معناها تشريعات جديده تشجع الحريه وتشجع الديمقراطيه. لكن مع ذلك عمرهم ما مشاو الى حد اهانتنا على المستوى الدولي والتشهير بنا وجعلنا كبلد يعني مصاب بالجرب تقريبا. لانه وقت تصرفني انت بالطريقه هذه ويخرج الخبر وتتداول وسائل الاعلام الامريكيه العالميه ويقراه معناها كبرى المنظمات الماليه اللي غدوه باش تسلفك غدوه وانت مصنف ارهابي. يعني بنت تهد انتيريه غدوه احنا باش نمشيو للصناديق هذه، والحال ان الايامات هذه بالذات احنا خارجين على سوق عالميه وباش نطلبوا منها مليار دولار لتمويل جزء من الميزانيه هذه. شكون اليوم المستثمر اللي مش يجي ويستثمر في تونس ويعرف روحه انه فلوسه ستصبح محل تهمه، لانه قد يتهم بتبييض الاموال من خلال استثماره في تونس. يعني وضعيتنا كارثيه وزدنا عليها معناها كارثه اخرى. انا شبهت القرار هذا الاخير نتاع الاتحاد الاوروبي كما لو انه سامحوني في الكلمه يعني حصل انفجار وتفجير ارهابي في شارع الحبيب بورقيبه او في احدى مدننا الساحليه لا قدر الله، لانه نفس الاثار تقريبا، بل بالعكس ربما كان صار التفجير كما صار في سوسه وباردو عن نوعا ما العالم يتعاطف معك ويعتبرنا ضحيه للارهاب اللي هو قاعد يضرب في عديد الدول. لكن هذا ارهاب صنعناه بانفسنا، تواطأنا على بلدنا، تآمرنا على تونس، حلينا الحدود، حلينا المطارات للخزائن، للفليجات المليانه بالفلوس السوداء، حلينا البنك سنترال افقدناه كل مصداقيه وحولناه الى حساب جاري للجمعيات الارهابيه اللي تمول في الاحزاب وتمول في الارهاب وتمول في الارهابيين. تعرف يا عبد السلام اللي اليوم عندك ارهابيين موجودين في معناها دواعش في سوريا وفي العراق وفي ليبيا، وتخرج لهم وشهرياتهم تمشي لهنا في تونس، لانه وقع الحاقهم بعد ذاك العفو التشريع العام بالادارات والمؤسسات التونسيه، قعدوا العام عامين ومن بعد بطبيعه الحال وقع استقطابهم ومشاو لبؤر التوتر هذيك، وفي نفس الوقت الشهريه نتاعهم قاعده تمشي لهنا في تونس. بل نقول لك كلام يحزن انه اليوم الداعش ما فما حتى قانون تونسي يمنعه باش يجيك يروح لتونس يجيب معاه كهرباء السيار. يعني مشهد اكثر من سوريالي مؤلم محزن. لكن هذه تونس اليوم، هذه تونس الثوره، هذه تونس الاسلام السياسي، هذه تونس النداء، هذه تونس المعارضه البائسه، هذه تونس المجلس المشلول والمخفي. هذا كل اليوم محصله اكثر كارثيه من هكا صراحه ما فماش. وهذا سي لطفي اللي يمكن خلى المواطن التونسي يفقد ثقته في الطبقه السياسيه الموجوده بشكل كبير برشا. فد ما عادش عينته باش ينتخب، ما عادش عينته باش يسمع حتى سياسي، ما عادش عينته باش يسمع البرلمان، ما عادش عينه في حد شيء. هو بالمناسبه نتاع تسفير شباب لسوريا، الاسبوع الماضي الحلقه نتاعنا كانت على التسفير، كانت معنا مدام هاله عمران رئيسه لجنه تسفير في مجلس النواب، وحكيت من ضمن الحقائق اللي حكيتهم قالت انه فما جمعيات بار اكزومبل وصلت لهم للجنه تمول ب3 مليارات واكثر من 3 مليارات ويا في با دو سويفي، ما فماش معناها وين مشيت، ما فماش سويفي، لانه الحقائق ما نستحقوش اللجنه يا عبد السلام. اي مواطن بسيط عادي قاعد تو يسمع فينا يعرف الجمعيات ويعرف التمويلات ويعرف الارهابيين شكون يمول فيهم ويعرف شكون سفرهم، كلها معروفه بالتفاصيل الممله، الناس الكل نعرفوا هذا. اما ما فماش شكون ينجم يحيل الملفات هذه للقضاء باش القضاء يلعب دوره معناها في فتح الملفات هذه. معناها شفنا كيفاش تسرع معناها تحرك بكل سرعه وقع ايقافك النقابي الامني اللي كتب كلام سيء على الصحافه والصحفيين. لكن وقت يتعلق الامر بالارهابيين حتى حد ما يتحرك. شفنا سيام بالخوجه قالت كلمه بتفديك بشغلة تو نقتلكم، قريب يتحل فيها بحث وتقلبت تونس. وشفنا تغريدات نتاع ارهابيين يهدوا في القتل يوسف الصديق وغير يوسف الصديق، وحتى حد ما تكلم وما اثرتش الراي العام وما تشكلتش حمله وما دافع حد على يوسف الصديق. يعني نحن اليوم كما قلت يحكمنا نحن دوله دينيه بقناع مدني. الدوله الدينيه هي النهضه اللي تحكم في البلاد، الاسلام السياسي يحكم في البلاد، والقناع نتاعو المدني هو نداء تونس. احنا اليوم
في حفل يسموه معناه بال دو ماسك. دونك وقتاش باش تسقط اقنعه، وقتاش باش يتحرك التونسي باش يدافع على تونس في كل انحاء تونس وفي كل شبر من تراب تونس. هذا سؤال كبير. في الاثناء عصابات تحكم في البلاد ما عندها حتى علاقه بالوطن وبالوطنيه، لانه في اجنداتها وفي ايديولوجياتها الوطن معناها هو حفنه تراب عفن، ولا بد من تحطيم الاعمده والاركان نتاعو بدءا بالجيش، الامن، ثم الاداره التونسيه بالداخل وفي الخارج. معناها انا نتساءل مثلا يا عبد السلام، البرلمانيين اللي عندنا النواب ماشيين جايين على اوروبا، حتى حد فيهم ما تحرك وقال هات نمشي نطل على البرلمان الاوروبي على زملائي الاوروبيين ونعمل محاوله ونحرك شويه المجلس، خاطر 10 اصوات هي اللي حكمت في الحكايه. كانوا نجموا بشويه علاقات، في تخرج انت تمشي وتجي في البرلماني على حساب فلوس الشعب، اش قاعد تخرج بلا تعمل في الشوبينج؟ الوزراء اللي قاعدين ماشيين جايين، وزاره الخارجيه، السفراء البائسين نتاعنا، القناصل الموجودين في اوروبا اش قاعدين يعملوا؟ شنو دورهم؟ يحطوهم غادي من باب المحاصصه بين الاحزاب، مش باش يخدموا الوطن، باش يخدموا الاحزاب نتاعهم، باش يربطوا علاقات تفيد الاحزاب، باش يربطوا معناها حاجات صب كلها في مصلحه اما هو كفرد او هو كحزب. اما تونس كوطن يجمعنا الناس الكل، ومطالب السفير باش يتحدث باسمه وباش يدافع عليها وباش يستشعر الخطر اللي ينجم يتهددها ويتحرك. هذا كله ما ثماش. يعني السفراء تقريبا عباره على جثث دبلوماسيه لا اكثر ولا اقل. ما زالت السفاره اليوم في تونس تتعطى اما الوزير نحاوه او الشخص باش يرضيوه، او اللي تزاد علينا جديد توا بعد بن عليه هي تتعطى السفاره في اطار المحاصصه الحزبيه، خذ بايك واعطيني بايك. نحن اليوم في دوله المافيات، في دولة العصابات التي تتدخل في المجلس النواب وتتحكم بالقوانين. نعطيك القانون هذاك نتاع معناها انه كل تعامل مالي فوق 5 ملايين يلزم يتم عن طريق الشيك. تدخل كبار المهربون وافشلوه، لانه اذا باش تعمل انت اي مبادله شراء بيع كذا باكثر من 5 ملايين ونلزمك باش تجيب تعملها بالشيك، نجم وقت نتبع التراسابيليتي في البنك وغيره. هذا ما يساعدهمش. تم افشال هذا الفصل، تعرفش علاش؟ افشلته النهضه والنداء، لانه كبار المهربين هم اللي مولوا في النهضه والنداء، وجايه انتخابات البلديه وغير البلديه، فوقعت بيع وشراء مقايضه. تعدي الفصل هذاك قالت غدوه ما نلقاش باش نمولك. دونك وقع اسقاط الفصل هذا. هاي كيف تسير تونس اليوم. ومن بعد يقول لك لطفي العماري ولطفي العماري راهم متشائمين وراهم يهولوا. هاي سيدي المهم الشهاده جاتك والصفعه جاتك من اوروبا مرتين ورا بعضهم. اوروبا اللي حيت الربيع العربي وحيت الديمقراطيه وحيت الدستور وحيت الحريات. وقت الصحيح تجبد لك عينيك اوروبا. وقت يتعلق الامر بالفلوس الاوروبي يبقى ديما اوروبي والامريكاني يبقى ديما امريكاني. واضح. سي لطفي، ربما القرار الارتجالي او السياسوي اللي اتخذ في شان محافظ البنك المركزي اللي لبسوه، فما ناس شافت انه لبسوه التهمه هذه الكل نتاع الانفلاسيون، التضخم المالي اللي صار، ردوه منه هو. معناها هنا هل تشوف انه القرار هذا في بلاصته؟ اسمعني يا عبد السلام عايش خويا، انا ما نعتبروش باش نعتبره يتحمل مسؤوليه كبيره وكبيره جدا. أنا مانيش نحكي على التضخم المالي اللي ناتج على سياسة مالية اقتصادية فاشلة. نحكي على الجمعيات التي تمول عن طريق البنك المركزي. تقول لي معناها فما لجنة تاع تدقيق، لجنة تاع تدقيق هو اللي يشكل أعضائها اللي هما 10 واللي كانوا نجم يردهم 50 ولا 60 ولا 80. لكن مش وحده هو مسؤول، والمساعد نتاعو في الرقيق مسؤول أيضا. الناس هذه اللي تعينت في 2012 في تنبك الترويكا وقت باش تبدا الفلوس تجري معناها حنفيات الفلوس الجايه من الخليج ومن تركيا ومن غيرهم باش تبدا تتدفق على البلاد. عينوا الجماعه هذوما في اطار الولاءات وحتى يتكتموا تكتما على كل ما سيصير. انت سيد شهيد العياري تعرف شنو اللي صاير وتعرف الجمعيات، وكنت في لحظه شهامه ولحظه نخوه ولحظه وطنيه وانت تشوف خطر الكبير يهدد البلاد، تخرج التوانسه وتقول انا نقدم استقالتي ونكشف لكم حقيقه ما قاعد يصير في البلاد هذه. لكن تعيينه هو بيده وقتها في 2012 نعرف شكون عينه. تفكروا كيفاش تعين؟ اي تنحى مصطفى كمال النابلي الخبير المالي الدولي ويتحط في العياري. العياري مين جانا وقتها؟ مو جانا من السودان، كان يشرف على بنك سعودي اللي تعمل معناها سعودي الافريقي باش يوقفوا به القذافي. خنار كبير. دونك كل انا بالعكس
انا مش ما نعتبروش كبش في يده، انا نعتبره مسؤول بدرجه كبيره، ولا بد انه معناها ما نقولش يتحاكم اما يتحاسب. لا بد من محاسبه هذا الرجل، لانه تستر على الفساد المالي، تستر على الاموال القادمه من برا، تستر على الخنار الكبير نتاع الجمعيات التي تتدثر بغطاء المساعده الخيريه وبناء المدارس وتفريق 4 كراتب و3 جراري وكذا. لكن نشوفوا الفلوس الكل تمشي للارهابيين، تمشي لتسفيرهم، تمشي لعائلاتهم، وتمشي ربما لما هو اخطر. ما نحبش نقول، ما نحبش معناها تو ربما كانت تحلى بحال جديه في البلاد هذه، تو نعرفوا الفلوس هذه كلها قاعده تمشي، لكن المؤكد انها ماشي لتمويل الارهاب وماشي لتمويل الاحزاب السياسيه اللي موجوده في تونس. واضح. دونك سي الشادي العياري ما وقفش وما كشفش الشيء هذا، انا اعتبره احد من الناس المسؤولين على الكارثه اللي وصلت لها تونس اليوم. وخساره نقول الكلام هذا على شخص معناها في عمره هو ما فهمناش علاش الصمت، علاش السكوت اللي ارتقى وفي هذا الحال الى مرتبه التواطؤ الا ان يكون التآمر. هو يمكن شكرا عبد السلام وبارك الله فيك. يعطيك الصحة. سامحني خاطر انا باش ندخل عندي موعد. يعطيك الصحة سي لطفي، يعطيك الصحة. ميرسي على المداخلة ومرحبا بك ديما. عايشك سي لطفي، يعيشك ان شاء الله. يعيشك يا خويا كل مستمعي رباط فام وللساحل وين توصل رباط فام. يعيشك، يعطيك الصحة وبارك الله فيك سي لطفي العماري. مرحبا.